نعدلو اليوم نعدلو تي دي اف ام ديال تي دي ال 2013 exercice juge. Ensuite, gérer les réparations des modules entre les formateurs d'instituts et de formation professionnelle. Soit la structure modèle qui modélise un modèle caractérisé par un numéro entier et l'intitule chaîne de caractères. Soit la structure formateur qui modélise un formateur caractérisé par matrice, matricule, antinom de caractère, prénom, chaîne de caractères, échelle, entier, modèle, structure modèle. التمرين ديالنا نعدلو définir les structures modèle et formateur. Deuxième programme, نعدلو include studio 1H include conio H. عندو structure الأولانية باش نفتحو واحد structure جديدة كنعدلو type def strict. نفضل أن نكتبو اسم ديال الرسالة الآخر. الستركتور الأولانية اللي هي موديل اللي هي فيها نيميرو أونتي لانتيتود لانتيتود شين دو كاركتير. نعدلو موديل الأولاني انت نيميرو ديال موديل تاع انتيتود صافي نسينا الستركتور ديال الموديل. أنا الاسم ديال هنايا موديل. دابا سالينا ستركتور ديال الموديل. غنعدلو الدوزيام ستركتور اللي هي فورماتور تيب ديف ستريك. نحاولو نفتحو نعملو ستركتور فورماتور اللي فيها ماتريكول اونتيي نوم شين دو كاركتير برينوم شين دو كاركتير échelle اونتيي موديل strict modèle. Alors matricule, il y a un entier, alors int matricule, nom c'est un signe de caractère, alors char, nom, la taille 50, signe la taille, comme ça, char, prénom, signe. زائد كاين ليشيل و موديل. ليشيل اللي هي اونتي كانت ليشيل و لا دغنيغ بارامتر هو اللي غيكون موديل اللي هي ستريكت موديل. كنعملو موديل اسم ديال ستركتور اللي سجلناها هنايا. دابا كنعدلو الفاريابل الاسم ديال الفاريابل غيكون فيها نديروها مود صافي. هنا سالينا ستركتور ديالنا اسمها موديل. نعدلو دابا سالينا لي دو ستركتور وما التمرين هذا صافي ديال الفورماتور سالينا لي دو ستركتور. الوغ التمرين الثاني écrire un procédure ajouter formateur qui ajoute un formateur dans un tableau des formateurs TB form. الوغ غنعملو واحد البروسيدور جديدة اللي هي كنبداوها بفويد نسميوها supprimer formateur نديوها بارامتر هنايا نديرو فورماتور نديرو بارامتر فورماتور ستركتور ديالنا لي كريين تيب ديالنا لي كريينا جديد. نديو اسم الطابلو جديد هو تي بي فورم. تي بي فورم نفتحوه نشدو لي كروشي ونولو هنايا نعطي واحد فاريابل انت اي اللي كيخلينا كل مرة كنزيدو واحد فورماتور جديد كيتزادنا بواحد. الوغ نفتحو هنا واحد لامبو غنعملو هنايا بحال اجوتيو هاد لي تيب عندنا كاملين. عملنا بلانت اف كونطري سكان اف الباسونتاج اللي هو التيب ديال الماتريكول انت من ادريس كوميرسيال. نعملو الاسم ديال الطابلو تي بي فورم كما عندك في اي كروشي بوان ماتريكول. نعملو عاود ثانية برانت اف افيشي لو ميساج يقول لنا كيكون مدخل الاسم
scanf الشين دو كاركتير alors كنعملو pourcentage S ملي ما كنولي شي ادرس كوميرسيال حيت عندنا شين دو كاركتير تي بي فور نخش اي بوان نو printf ajouter le nom entrer le nom du formateur scanf pourcentage S بحال اللي اخرى نعملو بانه ندير الطابلو دي بي فور fi بوان prénom نبدو ثانيا ندخلو scanf printf entrée échelle formateur scanf l'échelle entière alors pourcentage D adresse commerciale DB fort I point échelle échelle blanche point virgule ما يساويش ديما printf غندخلو لي انفورماسيون ديال الموديل entrer le nom du module scanf on donne le numéro pardon module numéro de module اللي عندنا هو numéro de module module alors غنمشيو هنايا كنمشيو هنايا اللي عندنا new int pourcentage D alors adresse commerciale est int alors tv for ديال i point variable اللي عندنا مكتوب هنايا mode point هاد لي زيليمون لي بارامتر اللي عندنا هنايا اللي ولا نبداو بالنيو alors new point new ثانيا نعملو printf entrée l'intitule au module scanf من هنايا alors عندنا هنايا l'intitule هو شين دو كاركتير شين دو كاركتير alors pourcentage S مكنعدلوش ديك ادرس كوميرسيال حيت عندنا شين دو كاركتير عندنا تي بي فورم اسم ديال الطابلو بوان اي بوان كنجيو هنا كنعملو موديل عندنا الفاريابل اسمه مود كنعملو مود بوان عندنا هنايا انتيتول كنعملو انتيتول الوغ دابا كملنا السيزي ديال واحد الطابلو غنمشيو دابا نعدلو